طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا. كتاب عمدة الأحكام زبل عمنا فقه زملكت تجمرنايو ما شاء الله. لومي سالساي ويربعي مع سومنا قوين له. أول حديث إنما الأعمال بالنيات تبل، أو إنما الأعمال بالنيات تبل رئينا مالتيو أبزح على فدماني حديث لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ زبل دماني رئينا. مسنا يودو تتحاذون بزوح قليزنا نيرنا، لكن نودو جينا اتسالي زخودة لو موين مسؤول تتحاذي إن شاء الله. كن رئينا لو معلتي سالسيت حديث هنا في الرئياب زي كتاب زي تتغيسو زيلو حديث عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم جميعا. زوم حجز تقسنا مع عبد الله بن عمرو بن العاص وأبو هريرة وعائشة رضي الله عنهم جميعا. زياتهم وزوح كاب أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم زم حلالو فيهم. إذا نيلوم حديث دما مسنا يودود تتحاذت كوينا نبي عليه الصلاة والسلام ويل للأعقاب من النار له. ويل للأعقاب من النار يعني ويل طفو مالتيو. عقاب ودوك قبر كلس ملو جيرو قدلت زلو ودو انت دا جيروس ويلا له إلهم. طبعا انتهي العلماء الصلاة في الإسلام لها منزلة عظيمة ومكانة كبيرة. صلاة عبد اسلامنا عابي بوتا عابي درجة زلو إيو، حيث إنها في المرتبة الثانية بعد الشهادتين. نازلا على كفلي يسلمنا انت دعيلك بدرجاتنا إيمان شهادتين لا إله إلا الله محمد رسول الله. دحري لا إله إلا الله محمد رسول الله فكأندي مسرتنا يسلمنا زخونت بدحري آتسري عزمت صدماني من حيث الأركان الصلاة وأداؤها يحتاج إلى طهارة كاملة. إذا صلاة زي أنا خصة قدماني ملوء زخونة طهارة أماليكا تتسجد يزل كاملة، وهي أحد شروط الصلاة. كابتي شروط ناي صلاة أب صلاة كمالا زلوه انتهي تتباهيلو قدم صلاة مئتاوكا قدم كنت طهارة أي مالتي ونصهنات صريت فلت زخونت وضوء مالتي، والتي يعبر عنها بالوضوء تباهيلات فلت مالتي. وهي ومن فرائد الوضوء كابتي فردتات ناي وضوء دماني اتسبن زلكا في أكلات اللوا مثالي إدكادي ويقصكادي ويقرها مع الإسباغ ملو غيركا وضوء تكبر لك مالتي. ومن أخل بهذه الفرائض ولم يسبق الوضوء فقد عرض وضوءه للنقص أو البطلان. نتن تتقيسن زلوا وضوء ملو غيركا كسرح له ملو غيركا كجبر له زتبهاله أبآتن بدلت زجبره ويتودو قدلو خون ويون باطل وضوء كون كبهالي مالتيو. ولذلك حديث إذا لو معلت نريء زلنا أب عمدة الأحكام تتغيثا زلا حديث عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة ثلاثة دتقصوا ولكن بحنت من قد حادة كاباتهم يعني بحنت طريق متي تزخون حديث مشهور مالتيو. حديث عمر بن الخطاب تمجمر إنما الأعمال بالنيات تبل عمر بن الخطاب ترحم سميع عمان حديث الأحد ماني بهال
إذا حديث زجن نهلكا عائشة وعمرو بن العاص وأبو هريرة كاب رسول عليه الصلاة والسلام سمعهم انتهى لهم النبي عليه الصلاة والسلام ويل للعقاب من النار إلهم. طبعا الأحاديث بعمدة الأحكام دلو ذتراتر زي يقولوا صحيح مالتي إما في البخاري وإما في المسلم أو في متفق عليه كريتيهم زسفروا حديث بتقتلنا مالتي. طبعا سبب وضوء كجبر كلس أعقاب مالتن بدحريت ناي إجر زلوا أبتي تقع عنكاري تعمق زبلا دلوا إزياتن انتهي بهالا أعقاب بهال أو بدحريت كله عقب مالت ناي دحريت مالتيو بدحريت زلو ماي كي تنكفن تدع حالفوس ويل زتبهاله ويدمان ويلو إلهم ويدما ويل تفسيره الرئينا مقطعة خمزلو زقلز حديثي مالتيو. سبب نايز حديث زي انتا يبلو تخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلو عبد الله بن عمرو رضي الله عنه النبي عليه الصلاة والسلام سحدوان مقشا خيدنا نيرنا رسول عليه الصلاة والسلام أبتا مقشا مسانا ينبورون إبل أبزي رواية مالتي في سفر فأدركنا وقد أرهقنا صلاة العصر دخيمنا متينا خم مقشا صلاة العصر دماني أركبنا ونحن نتوضأ وضوء نقبر نيرنا فجعلنا نمسح على أرجلنا أقارنا سني أكندينا حجبوس رح مدراز عينت كوينو ما يناب كله آيبات أحنان بمحير تعواق بتدمان دخام نيرو فنادى بأعلى صوته عولوا من النبي عليه الصلاة والسلام تاوعيت كيروم ويل للأعقاب من النار لهم مرتين أو ثلاثة ثلاثة جزء وكلتا جزء زخون ويل للأعقاب من النار ويل للأعقاب من النار إلهم النبي عليه الصلاة والسلام. أبكالي روايات دماني رجعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم زبلالو مس رسول جيشنا نيرنا مس رسول لنا تملسنا خلنا كاب مكة نمدينة مسكربنا حتى كنا بما ما يزلو بتاب من قد رخبنا تعجل قوم عند العصر عصري كي حلفنا يلو سب حتى يلو كم زنبلو مالتي هاو يخنا فتوضؤوا وهم عجال له هو كدر له ويدماني قلت أفيز له ودو جيروم فانتهينا إليهم وعقابهم تلوح لم يمسها الماء عدي بتي أعقاب بتي نايد حريت إجرسني مسمسي باللي يعني ما يزيتن كفو مالتيو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزي مصر أي رسول عليه الصلاة والسلام ويل للعقاب من النار إلهم زي رواية مسلم زلا مالتيو. حديث أبي هريرة وين أبكالي الصحيح أبي هريرة انتايلهم أسبغ الوضوء إلهم وضوء كتقبروا خلوكم سني إسباغ قبرونا كله أباس هو إسباغ الوضوء مالت أتبقى كان أبتكف لأكالات وضوء كبروا زلوز كتبات أحلو مالتي أسبغ الوضوء إلهم أبو هريرة أمكم زبل زلو فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم تايلهم ويل للأعقاب من النار لهم يوم سلازي وضوء كتقبروا خلوهم صبوا غيركم ناب كله كتبصح لكم إلهم. والمقصود بالوعيد ويل لأصحاب الأعقاب الذين يهملون غسل أعقابهم في الوضوء وضوء قبر خلوس فينا يتحريت اقرم هي تنكف ما ينتدع حالفو ازي عقابا له ومقطعة له ويل دتبها له ويل يبلو وادي في جهنم يبلو ويدمان ويلؤو كمالتي مقطعة له مالتي. إذن إذا حديث زي وجوب غسل الأقدام إذا كانت مكشوفة أقرخا انت دعا زخون نقر زي لبس كالو لخا خوينكا كتحاسبو همزلكا واجب مخانو أبزا حديث قلت يخون لنا مالتي. وفيه رد دارقا بقدامي وانت حتي تانيرا إذا حتو زيا بحاد الشنخوين ملسي وزي نمن على أهل البدع ثم أهل البدع الذين يقولون بمسح الأقدام اقرخات درزو دا أنبرا يتحاسبوني خا زبلو وإن كانت مكشوفة ولا تقالع كله زبلو إذا عبي مرسي مالتيو قال خيتن كفتك وما يترفت ويل للعقاب زتبهالس كميجر كا مدراز راح يكتبل
هم دماني وفيه أن هذا الوعيد على ترك غسل الأعقاب لا يكمن أن يكون على أمر مستحب محصاب بفلاي دماني بتدحريت دلوي كل كفل أكلات هاس كل كبوصحو كم زلو خنبل كلنا واجب مخانو ويفردي قديتا مخانو مالتي مستحب طرح ناب كل خد طرح متنكاف ناب كل خيب صحكا دحان تزخون نيرو إذا مقطعت له إذا أي متبحال النيرو إذن إذا ترك واجب مخانو كي بصحوك في الأكلات نيودو كترفون كله عقاب كم دلو يبرحلنا مالتي كمون وفيه دليل على أن من ترك شيء من أعضاء الوضوء فإنه يأثم وضوء دا قبر خلص قلك في الكابتني أكلات حتى أبزلو كي حتى أبون تدع حالفو ذنبنيا مخانو وبالتالي لا تصح صلاته دماني صحيح يكوننيو وخصة الأعقاب بالذكر مو أبزا حديث زياس ويل للعقاب يوم يلوم نتاب دحري دلاني إقري خاديتن كفتان بري نخاليك أي ملكتن ديو كينبل سبب ناتا نعاس لزرأي يوم نبي عليه الصلاة والسلام ويل للعقاب من النار دبل دلو مالتهم وإلا فيلتحق بها ما في معناها من جميع الأعداء كل كفل أكلات ما يكفي تنكفون بترفن تدعخونه ويلكم زلوه يزرد أنا نعم كما استنبط بعض أهل العلم على أن العالم ينكر ما يرى من التضييع للفرائض والسنن فلتزلو سب علم زلو سب تدعخونه دما نتي قدلت كرين كله دماني إنكار كجبر كم دلوه بفلا فرد تقوينو دماني ويغلو ذا القول أتريرو كزاربكم دلو ويرفع صوته النبي عليه الصلاة والسلام من دمتهم عويلهم كزاربهم لكن كله ككب كنتات آداب كما لا أزلو له مالتي لكن فرائد كون كلس زيادة ترد كم زد اليوم مالتي وفيه فائدة إعادة الكلام وتكرار مرتين أو ثلاثة النبي عليه الصلاة والسلام ويل للعقاب من النار ويل للعقاب من النار ويل للعقاب من النار لو بسلسته جزيه إذا انت يردعنا نتم سبات مسخاز له قلت قونو لهم تزاررباناتك ببروه قلت غيرك تزاربن كومو دماني ادلاي تقوينو دما خلت جزيه سلسته جزيه وين كدغمو خمدلكا ولذلك كابت هادي ناي رسول كابت من قد ناي رسول عليه الصلاة والسلام أبوزح مواطن انت دعا سبات كردوهم دليوم كلتا جزي ويسلستا جزي يدقمون يروم ولذلك حفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم أطبقهم يبرهوس لزنور دمان لك كم قد لزي يقولوا جيرو دمان نابانا بسي حسي لزي عدلاي انت دعا خوينوسي تا قلت آدي خاد لها دقاقم كاخد قلز كم زلت كمالتي تالي ابن رجب الحنبلي ابن حجر فتح الباري دا قلت خلو بزعباز حادثة زي سنين انتايلهم ابن رجب سنين انتايلهم فإذا كان هذا الوعيد الشديد ورد في من قصر في بعض الطهارة الواجبة ولم يسبغ الوضوء فكيف بمن ترك الطهارة والصلاة جميعا إذي عقاب إذي تذكروا دلو كاب رسول عليه الصلاة والسلام نتوم وضوء الناقبورن كله سابتي كفل وضوء ناي وضوء دوغدولو كمزا عينة زي مقطعة اللو كاب تبهالس نتجرسو وضوء زي قبر طهارة زي قبر دي سجد سني كندمنتاي عذاب كندمنتاي مقطعة اللو مالتي إلهم يذكروا مالتهم كمون بزعبو زي التحيزم إمام ابن القيم رحمة الله عليه إن النبي صلى الله عليه وسلم أنذر بالنار رسول عليه الصلاة والسلام أتنكقهم بحاوي من لم يتم غسل رجله أقرو أتبقوا دي حاتسهبه ويلا اللو زبالو ولم يسبق وضوءه وضوء تبق غير نزي قبرس مقطعة اللو قبل خلوس فكيف حال من لم يغسلها أصلا كوضوء زي قبر سباسي كمي عينة مقطعة اللون ولم يركع لله ركعة واحدة حتى ركع كمان ركوع زي قبرسني كن منتهي مقطعة خمز اللو لا شك أن الوعيد يتضاعف عليه كابت زي الطراطر اتناتو مقطعتس كبير مخانو يرد أن يبلو مالتهم
إذن ابن القيم يقارن بين من ترك جزء قال كفي كابت شرط زخونه ناي طهارة زوجدله إزلو مقطعة خبت بحالس تجريسو نتي أوامر زي فتم نتي إزازات زي فتم سخن دمتاي مقطعة خمزلو يزرد أنا يبلو مالتهم. إذن من توعد بالنار لأدنى تقصير في الطهارة فكيف بمن عطلها رأسا نتقورب ناقبرن كله ناسرحن كله قدلت قبر بتقدلت كعقابة لك تباهيلوت اتيج الرسو صلاة يسجد طهارة زي طهارة تكونوس كندمنتاي مقطعة خمزلو كبيد مخانو زرد حديثيو يبلو مالتهم من عمزية أسالسي تحديث تقيسو ما زلو عب عمدة الأحكامية تقداميتي إنما الأعمال بالنيات تخلقيت دماني تخلقيت انت تا حديث دوسدنا بز حلفه أيوة ميكروفوني لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ وضوء يعني زي بلو ويدماني حدث غيره خلو صلاة انتداءاتي رب العالمين صلاة زي كبولو زبلن دايلو معلت دماني وضوء كقبر كله وضوء زودله كندمنتاي عقاب كم زلو دماني زقلت حديثي مالتي بدحريو رابع حديث دماني أبزي كتاب زي انتاي ذكيرو مالو حديث الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي عليه الصلاة والسلام كم زي إلهم إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ثم لينثر تدع حدث وضوء يقبر له خينوسني فليجعل في أنفه ما يبقى فنجؤه يقبر بمعنى ما يبقى فنجؤه يسحب ثم لينثر بدحري ندقى يوزع آيو إلهم ومن استجمر فليوتر استجمار أبداش انتقل كيدود ماني كتسرين كله دما فليوتر بسلسة جزء ويبوتر دخانة جيرو ينصح يتري إلهم وإذا استيقظ أحدكم من نومه حاد خباختكم دماني كابدك آسو انتدأ تسيو فليغسل يده قبل أن يدخلها في الإناء إدو طبعا بشحاني لومي كم زبون خفتو ولا قلب وزحي أي أبتجزيت ساي نبرن انت انيراتهم ويابرقون كم دلاي ما يرخبون نيرهم تدا شحن نيراتهم كابتا شحاني إدوم نحت اندأتو دماني يحتصبو دفيهم كي يحتصبو دماني ما يركبني مالتيو إذن قدم إدوم أباعتهم يمدحتصبو إذن قدمي إدكا مئتاو كاسني كابو كابت ماي قرب دفيكا إدكم إدكا قدم تحتصب إدكا قدم مئتاو كابت ماي إلوم وإذا استيقظ أحدكم من نومه كابدك آسون تدأتسي وحادث بسني فليغسل يده قدم إيدو يتحاسب قبل أن يدخلها في الإناء أبزخون أقحى إيدو خيئتو خلو فإن أحدكم لا يدري أين باتت يداه إيدو بيكم تحدر يفلتني دكس كخلا خبز خونك في الأكالات كعز للتغل تلزي إيدكا قدمي أبتي أقحى خيب زحكا خلها قدم أتصبو إخا وفي لفظ لمسلم عب رواية مسلم دما فليستنشق إلهم مش أبتئة فليجعل في أنفه تبل نيرا أب بفنجوس ما يقبر نيرا أبز دما فليستنشق بفنجو با يسحب بمنخيريه من الماء وفي لفظ من توضأ فليستنشق ودو زقبر سبسني استنشاق يقبر أفنجو بفنجو ماي الناس حابي كم دمان ندقى يوزعيو إلهم استهاونا بتزحالة ناي استنشاق والمدمدات حاتتنا نيرنا ذا أبو خلا تمليسات لنا مالتي إذن إذي حديث الزدماني حديث أبي هريرة جمع بين 3 سنن من سنن الطهارة كابتي سنن ناي طهارة كابو يتقصلنا له مالتي مع الاستنشاق والاستنثار ماي بفنجها كتزحمن كومو دماني ندقى ختوزعون مالتي
أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يدخل المتوضئ الماء في أنفه وضوء زقبر سبسني بفنجو ماي نا بفنجو ماي كأتخم دلو ثم يخرجه بدحري دماني ندق دماني توتو وهي سنة مؤكدة في الوضوء أبودو كابت السنة مؤكد دخونيو بل قال بعض العلماء بوجوبها بل كوغل العلماء المدمدة والاستنشاق واجبيو قديتا إلهم لأنها داخلة في عموم قوله تعالى مغنياتهم استع ربنا عز وجل فاغسلوا وجوهكم يلو قدكم تحاسبوا خابلة قدك تحسب كلا خادمان أفنجاخان أفكانوين أبقى سلازلو إزوين كحسب كم زلو واجبيو إبلو مالتهم كم دماني أبز حديث زي الإيتار في الاستجمار استجمار كتكبرن كلا خاشن تدقش انتقال كالكيد كادماني ثلاثة جزء ويدماني وتر جيركا كتنصح كتقري كم زلكا مالتي أي أن يكون عدد المساحات في إزالة النجاسة وترا كترزون كلخا كتتصرين كلخا سني ثلاثة جزء أو خمسا ويحمشت جزء وهو دليل على أن الطهارة تجمع بين النظافة والاتباع حجين تاي دليل يدلو تطهارة تقبرن كلخا سي بتحدوغن تطهارة لخا بتحدوغن دما تسنة يعني إيتار وتر كتقبر كم زلكا مالتي فلا يكتفي بإزالة النجاسة نعم إزالة النجاسة تقندي تزيد اللي يدلو لكن بل يراعي هادي النبي صلى الله عليه وسلم هادي نبي دماني وتر دبولو دماني كتمالك كم زلكا مالتي همون غسل اليد مثال ساي دماني إدكا كتحسب كم دلكا بعد الاستيقاظ قبل إدخالها في الإناء أبدخون حقيقة خلها إدكا كتحسب كم زلكا فيه آدب نبوي عظيم إذي كابت آداب نبينا محمد عليه الصلاة والسلام زعلمنا إيو مغنياتو ددك أسسب إيدو أبينا كم زنبرو أي فلتني مالتي إذن كابزنتاينا نردع مالتيو الطهارة من خصال الإيمان طهارة كلها جزي من سهنا محلاو سريت سني هذا كابتي ملكت ناي إيمانيو وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإكمالها في أدق المواضع النبي عليه الصلاة والسلام أبتي ناقشتو نبلوين ويدما أبتي بكل شنخات النبي عليه الصلاة والسلام نتطهارا خمد أززونا كالآن في وليت عندي أبزخون ناي معبولا زبهالو ديوم ويقال حج جدا أدبط حوزلو انبر كمزي غيرو مو أبتقي زيتي بفنجحان تايز أبا فنجحان تاي ركب أبا داو كاوين انتاي زلو حجي كمزلو باجر مسالو با همزبلو انداتبا هالد الزربولو لكن النبي صلى الله عليه وسلم بنور النبوة النبي عليه الصلاة والسلام كله ولا موقل حدو ومعبيدو ددلي يكونن مخنياتو زي واحي النبي عليه الصلاة والسلام دزاربو لا ينطقو عن الهوى تي تريت تي نصحنا قدموا أبدينا تقليزوا لنا مالتي الحرص على النظافة الشخصية من شعائر الإسلام كلها جدي أسلامي تصوري كون نصوك كون هذا كابتي ملليين إسلامي مالتي هم وين طهارة كون كله يقولوا علماء وتر تقبر يعني كتحسب من كلها ثلاثة جزء خون مالتي ويدماني استجمار كتقبر طبعا أبشن تقلقل شن تدقى تخيركا ويستجمار ويستنجاء بورقة بمنديل تخوينو استجمار يبهال بماي تخوينو دماني استنجاء يبهال وإن كان لفظا نقول بحادة يتكسن تخونا مالتي إذن بوتر غير كاختك أم دماني ثلاثة جزء حمشت جزء حنت تكوني بالله مخنياتو حديث عنه دخل كل حنت جزء راح تكون كم دي بالله بزوا حدا ثلاثة جزء احتياطا دخول نجاسان خير كم مالتي الحديث أصل في سنن الوضوء إذا حديث قرأنا كابت سنن الوضوء الاستجمار والنظافة لكن استجمار لكن قدم كادمتسيو قدمي أبو وضوء متاوكاي مالتي قدم وضوء متاوكا دماني دخول كاب كفل أكلات كان نجاسة زرلو دماني كتتري كم زلكا زتأكسي مالتي طيب أبزا حديث زيئة أجي قرأنايا نبي عليه الصلاة والسلام زعبان أي استنجاء ومدماني
ማለት استنشاق كنبر زلنا أبز حديث دي تتقيسل هايلنا المضى لليدين وين نبي عليه الصلاة والسلام بزعبين يوم المضمضة لكن أي تتقست نزبل توجيهنا يا علماء انتهي لهم عدم ذكر المضمضة في هذا الحديث انتهي يبلو الأحاديث يفسروا بعضها بعضا حديث تقرأوا شعت خلاء حديث تقرأوا نقول هيدكا كتريون كلخا نقول التحيسكا التحادي يفسروا وقد ثبت المضمضة في أحاديث أخرى صحيحة كثيرة أبوزها أحاديث دماني بزعبة مضمضة تتقيس له مالتي والمضمضة داخلة في غسل الوجه قد تحس من كلها أفكام غزقاز دماني مسؤوتو يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم قبل كله غسل الوجه الأنف أفنجحان أفكانوين مسؤول كتحسبهم زلكاوين أتو يمالتي والفم من الوجه بلو نعم ابن حجر تايبلو اقتصر في هذا الحديث حديث أبي هريرة على الاستنشاق دون المضمضة الاستنشاق راح ذكره من يفنجان تاني مضمضة لكن دي ذكروا لأنها مقرونة به غالبا بزح بزي مسألة تحيزة سلتخيل أفتانا يفنجان زيادة ذكره من النبي عليه الصلاة والسلام فاكتفى بذكر أحدهما حنت تقيسوا ماله تخليت مسألة كلها بزي سلتخيل مالتي وإلا المضمضة والاستنشاق سنتان بإجماع العلماء بالإجماع كابتي سنة بلا بقل دماني علماء زبلوين واجبي مالتي طبعا حديث بزح لنا بزعبة ناي مضمضة حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه أب البخاري ومسلم له حديث عبد الله بن زيد سئل عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم وضوء ناي رسول سي كما ينيروا إلهم مسحاتتهم فدعا بتنور ماي متحازي عم تقولي لهم فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم لك كم تاودو ناي قباب ناي رسول عليه الصلاة والسلام كم عجيرور إيوم فمضمض واستنشق من كف واحدة فعل ذلك ثلاثا طبعا بزح جزي علماء تقصوا له تزبلت حنت جزي بإدكا عميقكا مسوسدكا نافكان نفنجخان بقى بتحنتي فرقانا بافكا تتوا فرقان ما نبفنجخا مالتي بتحنت ماي اجي سلسته غزي خاطب لكن نافكا سلسته نافنجخا سلسته تجبر بحنساب ابوزو حديث بحنساب ينتقيسن زلوا فمضمض واستنشق من كف واحده بحنت غزي فرقانا افو فرقانا فنجو يجبر دحريني افو غصغص بوچ بلو تاني فنجو دماني ندغ يوضعوا مالتي هذا الحديث من أوضح الأدلة على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدأ وضوءه بالمضمضة والاستنشاق يدوم مسحات أبو النبي عليه الصلاة والسلام قنبو يدوم مجمّر هذا جمهور وزنبرو المضمضة والاستنشاق يقف مغزغازن أفنجا مزراين بفنجا حماين داس حبكا ندق موزا مالتي حديث علي رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتمضمض ويستنشق في كف واحدة فعل ذلك ثلاثا دبل دمان سيدنا علي دمان لنا ما يحنت جزي وستمون بزا حنت جزي أفهمن أفنجأمن كم خلأي جزي وستو أفهمن أفنجأمن بزا حنت ما يندقبورو يتقامو قم دنبورو دمان قليزولنا كم وين رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوء هذا إلو ثم قال من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين زبل عبد حلفون إنانيرنا وضوء كمزة عينة زي أقباب ملو غيرو وضوء غيرو كوم دمان ركعتين دسجد لا يحدث فيهما نفسه نا الدنيا نجر مشاغل كله قديفو إقبال غيرو خشوع غيرو ركعتين سجد سب غفر له ما تقدم من ذنبه نايد حلف ذنبه يغفر له فموين سئل ابن أبي مليكة وانت حاتتهم بزعبا وضوء ناي رسول عليه الصلاة سئل ابن أبي مليكة عن الوضوء فقال رأيت عثمان بن عفان سئل عن الوضوء مسحاتتهم ابن أبي مليكة انتايلهم
سيدنا عثمان كوت حاتيتهم بزعبا وضوءنا الرسول صلى الله عليه وسلم فدعا بماء ماي أمصؤوا لهم فأوتي بمضاءة نودوء دقبرلو ماي أمصيهم لهم ويمتحازي فأسقاه على يده أبئدو مافسيسهم بإيد بغط تابوا كندنا بتماي دقتوه لا قدم إداهم حاتيبهم مالتهم على يده اليمنى نابئدهم يماني ثم أدخل الماء فتمضمض بدحري دماني ماي ناب أفماتهم ودو أفهم قوزقيتهم فتمضمض ثلاثا واستنثر ثلاثا بفنجهم دما ماي الناس حابو دمان دقوز يمو وغسل وجهه ثلاثا قوزهم دماني سلسة جزيت عاتبهم ثم غسل يده اليمنى دحري دماني يماني إيدهم حاتبهم ثلاثا وغسل يده اليسرى ثلاثا بدحري دماني سأقام إيدهمين حاتبهم ثم أدخل يده أبتماي إدوماتيوم فأخذ ما فمسح برأسه وأذنه رأسهم أذنهم دماني دريزهم أجي أبتاني إذن تايلون فغسل بطونهما وظهورهما وشتي أذانهم كم دماني قداما ودلو بدقن دماني درزا بيلهم دما أزريمو مرة واحدة أبتاني إذن لكن حانت جزي مالتيوم أبتاني مسحوين حانت جزي وظهورهما مرة واحدة ثم غسل رجليه بدحريو أقرم تحاتبهم قال أين السائلون لو تم حتى تصنح عن الوضوء لهم هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ كم زي أجيرهم وضوء رسول عليه الصلاة والسلام كقبروا رئيهم يبل مالتي إذن هذا هو وضوء النبي صلى الله عليه وسلم كم زي نيرو إذن إذا حديث زي نايلومي قرئنا زلنا مالتي حديث عظيم عبي حديثي كل جديد دماني أبودو كنجبر كلنا مالتي تنقاق كنجبر كم زقباء مالتي ويل للعقاب من النار لهم ما يكي وتصحو ترف بفلا أكالات ويلالو بفلا دمان تعاقب ذكرهما أبتا جزيتيا قال السبات بتتقع عنكاريتهم زلو بدحري بفلا تنعمو زبلا ما يكي تنكف سلازة حدف أبقى كنبتسح كلناوين تنقاق كنجبر كم زلنا كم وين استنشاق بفنج أخامي الناس حقان دقة توتون إذا كابتي سنن الوضوء كابتي فتو زخنة بالغ في الاستنشاق وين لهم النبي عليه الصلاة والسلام استنشاق تقبر كل خاصة طبي كانت ماي طبي كاس حبون لعلي حرايد ماني أو تأيو ندقة إلا أن تكون صائمة وما يجن كي تكون مخنياتو وما يتكون كماي لعلين دحر كيدو نابقورو رخابج نابقور دخافة سحسل زخل إنك تقبر دأمبر استنشاق والمضمضة كل جزي أبودوك تقبر كلها ناب كله بتصح له إسباغ الوضوء دبها دما ناب كله مبصح نافتن كفل أكلات وضوء تقبل مالتي ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح والله أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد